مرحبا بكم في محرك حركة الجسم، العضلات. هذا النظام القوي والمترابط هو اللي كيمكنك باش تجري، تبتسم، وحتى باش تتنفس. عندنا أكثر من 600 عضلة في جسمنا. أجي نشوفوا كيفاش كتخدم هاد الآلة الميكانيكية البيولوجية المعقدة اللي كتخلينا نعيشوا ونتحركوا. العضلة كتكون من آلاف ديال الألياف العضلية اللي محزمة ومقادة مزيان. كل ليف كيبان مخطط، وهذا التخطيط هو سر القوة ديالها والدقة ديال الانقباض ديالها في الحركة. هنا كيوقع سحر الحركة في القطعة العضلية. هي أصغر وحدة انقباضية، كتكون من خيوط الأكتين والميوزين. الخيوط هي اللي كتسلق على بعضها البعض باش تخلق القوة ديال الشد. شوفوا كيفاش كيوقع الانقباض بمساعدة الكالسيوم ومركب الطاقة ATP. رؤوس الميوزين كتشد في خيوط الأكتين وكتجرها للداخل. الحركة ديال الجر هي اللي كتخلي العضلة تقصر وتخلق القوة اللي كنحتاجوها باش العضلة تتحرك. خاصة أمر من الدماغ. الاتصال العصبي العضلي هو النقطة اللي كتلتقي فيها الأعصاب بالعضلات. الإشارة العصبية كتوصل، كتنطلق، وكتطلق مادة كيميائية كتأمر العضلة باش تنقبض في الحين بلا أي تأخير. هذه العضلات الإرادية اللي كتحكم فيها أنت بوعي، بحال عضلات الذراعين والرجلين اللي كتمكنك باش تهز الأشياء. هاد العضلات كترتبط مع العظم بواسطة الأوتار القوية اللي كتوصل للقوة الحركة. من جهة أخرى عندنا عضلات المساء هي اللي كتخدم بلا إرادتك في الأمعاء والأوعية الدموية. الحركة ديالها بطيئة ومتواصلة بحال حركة تموجية، وهي المسؤولة على دفع الطعام في الجهاز الهضمي وكتخلي الحركة تتم بسلاسة. أهم عضلة عندنا في الجسم ديالنا هي عضلة القلب. هي عضلة إرادية عندها خاصيات فريدة. الخلايا ديالها مترابطة بشكل كبير، كتنقبض بإيقاع منتظم وتلقائي طوال حياتك بلا ما توقف أو تعيا. ملي كدير مجهود كبير العضلات ديالك كتعيا، مستويات الطاقة ATP كتنقص، يتجمع حمض اللاكتيك. هادشي كيخلي الانقباضات تضعف وتولي بطيئة، وهذا هو الإحساس بالتعب اللي كنحسو بيه فاش كنديرو الرياضة. شوف كيفاش الأوتار كتربط العضلة بالعظم باش تنقل القوة، بينما الأربطة كتربط العظم بالعظم باش تحافظ على استقرار المفاصل. هذا التكامل هو اللي كيضمن أن الحركة ديالك تكون قوية ومحمية من الضرر. العضلات ديالك هي نتاج ديال نظام هندسي بيولوجي فريد من نوعه. كل ليف عضلي كيخدم في تناغم باش يعطيك القوة، الدقة والقدرة على التحكم في الحياة ديالك. إلا كنتي من الناس اللي كيعجبها هذا النوع ديال المحتوى العلمي وباغي تشوف أسرار الجسم البشري والعالم اللي داير بينا، ما تنساش دير اشتراك للقناة وفعل الجرس باش يوصلك الجديد ديالي كامل في الحين.